بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم مع درس جديد من دروس لغة الجافا هنتكلم عن حاجة اسمها pre and post increment and decrement. increment و decrement، لما أقول أنا increment يعني أنا بزود قيمة المتغير واحد، decrement يعني أنقص قيمة المتغير واحد. لكن هنا الفرق بين البري والبوست. البري ان انا اول حاجه بزود قيمه العنصر بعدين بستدعيه او اعمل له بروسيس. البوست ان انا بستدعيه وبعدين بعد ما بنفذ اللي انا عايزه بعمل اضافه للقيمه. طب ازاي؟ خلينا ناخد شرح عملي للدرس. طيب اول حاجه البري اند بوست increment or decrement بيتم تطبيقها على الفاريبلز فقط، ودي أول قواعد للتعامل مع البري والبوست increment أو decrement، إن أنا بستعملها مع المتغيرات الفاريبلز فقط، أو بشكل خاص الأرقام البريمتيف تايبس. يعني مينفعش إن أنا أروح استدعيها مثلا او استخدمها مع object، فاش استعملها مثلا مع بوليان. تمام، ناخد مثال. في عندي انا عرفت متغير integer a بيساوي 5. تمام، اعمل compile مفيش مشاكل، بعمل run هيقول لي ايه؟ a بيساوي 5. طيب ماشي، ممكن لو قلت له a بيساوي a زائد 1 هيطبع كام؟ هيطبع 6. طيب انا ممكن نفس النتيجة باكسبريشن تاني، وهي انه a بلس يساوي 1. ناخد الكود نفس العملية. طيب انا ممكن كمان بطريقة اخرى وهي البري او البوست. هنا لو قلت له بلس بلس a او هنا اسمها بري increment. لو انا عملتها بالطريقة دي، الطريقة دي اسمها post increment، تؤدي لنفس النتيجة لأن أنا ما عملتش هنا بروسيس على الداتا. تمام. طيب ده الجزء الأول، يبقى فهمنا معنى البري انكريمنت والبوست انكريمنت. أنا بزود قيمة العنصر بواحد أو بنقص منه بواحد. يعني مثلا طبعا اللي بيطبق على الجمع بيطبق على الطرح. تمام، لحد هنا تمام، مفيش اي مشكلة. طيب القاعدة الثانية، انا في عندي ممكن اعرف final integer b بيساوي a. هيطبع لي كام؟ 5. طيب لو انا قلت b بلس بلس هيطلع لي خطأ، هو هيطبع 5 لكن في عندي build error. ايه
الخطأ بيقول لك كانت assign a value to a final variable b. يعني تاني قاعدة من قواعد التعامل مع ال pre and post increment أو decrement إن أنا مقدرش استعملها مع ال variable الفاينل. final في لغة الجافا معناها إنه القيمة ثابتة ما بقدرش أعدل عليها بعد كده. لو أنا عملت القيمة فاينل خلاص بياخد قيمة ومبيقدرش إنه يغيرها خلال البرنامج وهو شغال. تمام؟ ده الجزء الثاني. لو أنا أو القاعدة الثانية، لو أنا مثلا انتجر c بيساوي 10 طيب لو أنا عملته بالطريقة دي في عندي هنا خطأ إنه إيه unexpected. طيب الخطأ بيقول لي unexpected. طيب أنا ما بقدرش إني أستعملها مع القيم الكونستانت، يعني البري أو بوست increment أو decrement لا تستعمل مع القيم الكونستانت. الكونستانت يعني أنا بحط له رقم، أنا بتعامل مع الفاريبل فقط، لا يمكن أو غير مسموح بها مع الفاينل، غير مسموح مع القيم الكونستانت. تمام؟ طيب النستد وهي القاعدة الرابعة. القاعدة الرابعة لو أنا قلت له بلس بلس A نفس المشكلة، إنه ما بينفعش يكون البري أو بوست يكون مع نستد. يعني هنا داخل الأقواس في بري انكريمنت وبره بري انكريمنت، لا هنا بتستخدم فقط مباشر دايركت، ما بينفعش فيها النستد. تمام؟ طب لو أنا مثلا A زائد B هل بينفع؟ برضه مينفعش. يبقى النستد سواء متغير أو variable أو expression not allowed، غير مسموح بها مع البري أو post increment. طيب لحد هنا بينتهي الجزء الأول من الشرح.